Bon, comme قلنا باللي لقينا هاد les deux conformères, conformère chaise 1, conformère chaise 1, يكونوا les substituants كيما نقولوا encombrants في ال A axial البروم تاع l'atome 1 في الاكسيال والبروم تاع l'atome 2 اللي l'atome de carbone numéro 2 يكون في الايكواتوريال. وهنا الكونفورمير شاز 2 chaise 2 هنا le brom تاع l'atome du carbone numéro 1 libre l'atome du carbone numéro 1 يكون في l'équatorial ou le brom تاع l'atome du carbone numéro 2 libre le carbone numéro 2 يكون في الاكسيال. معناتها اللي يكون في الاكسيال واللي في l'équatorial واللي يكون في l'équatorial واللي في الاكسيال. دونك بقاتنا لا stabilité وين راهي لا conformation la plus stable entre هاد les deux conformations. ما كاينش وحده plus stable عندهم même niveau énergétique. اوكي ما كاينش وحده بلو ستابل باسكو حنا شا قلنا قلنا دابري لا رègle دو بارتون قلنا باللي كل ما كان لو سبستيتيون كل ما زاد لو نومبر دو سبستيتيون اون بوزيسيون ايكواتوريال تزيد لا ستابيليتي. معناتها لا كونفورماسيون لا بلو ستابل هي اللي يكون فيها الماكس دو سبستيتيون في ليكواتوريال. هنا كان كومباري هاد لي دو كونفورمير هذا عنده ايكواتوريال وعنده وحده اكسيال، هذا عنده ايكواتوريال وعنده اكسيال. بروم هنا في الايكواتوريال، بروم في الاكسيال، بروم في الايكواتوريال، بروم في الاكسيال. دونك سي عندهم ميم نيفو انرجيتيك. معناتها ما كاينش وحده بلو ستابل، عندهم ميم كيما نقولوا نيفو انرجيتيك. ما نجموش نطرونشو وين راهي لا بلو ستابل ما بين هاد لي دو كونفورماسيون. اللي نجمو نقولوها باللي هاد لي دو غادي يكونوا بلو ستابل على لا كونفورماسيون باتو اللي فيها لو جين ستيريك اونتر l'hydrogène et le brom. Donc هادو يكونوا بلو ستابل على لا كونفورماسيون باتو. اوكي نروحوا le cas تاع la molécule trans le trans قلنا trans 1 2 dibromobutane كيكون عندنا liaison في الترانس معناتها 1 BR en avant 1 BR en arrière. bien sûr كاين دي H هنا H en arrière H en avant. نروح نعاود نرسم لا كيسيون رسم لي لي كونفورمير تاع هاد لو ترانس 1 2 dibromobutane ومن بعد يقول لك اعطيني لا كونفورماسيون لا بلو ستابل. نرسم لي 3 كونفورمير دو شاز وحده باتو. اوكي يهمني قلنا ال 1 و 2 ندير لي بوزيسيون تاع لي سبستيتيون. هنا اش هنا اش. قلنا هنا عندي لاكسيال هاك لاكسيال فير لو با، l'équatorial vers le bas, l'équatorial vers le haut. هذا bien sûr هنا 1 هنا 2 هنا 1 هنا 2 هنا 1 هنا 2. نغاردي لا نيميروطاسيون. هنا l'axial vers le haut, l'axial vers le bas. هنا l'axial ça بديت تخلط. هنا l'axial vers le bas, l'équatorial vers le haut. l'équatorial vers le haut, l'équatorial vers le bas. نبدا بهذه. في الان شا عندي ان اتوم دو بروم ها السيكل راه في لو بلون تاع لا فاي. لو بي ار راه خارج من البلون تاع لا فاي دونك راه فوق السيكل. معناتها هذا راه فوق السيكل. البي ار وين ينحط في الاكسيال باسكو الاكسيال راه فوق السيكل. ايكواتوريال غادي يجي تحت السيكل. الهيدروجين يجي في الايكواتوريال. كربون نيميرو 2 شكون اللي راه فوق السيكل؟ اش. شكون اللي راه تحت السيكل؟ لو بي ار لو بروم. لو بروم راه تحت السيكل. معناتها البي ار وين يجي في الاكسيال راه تحت السيكل. اللي راه فوق السيكل يجي فوق السيكل هو هيدروجين. ونحكي هنا على كونفورمير كيسموه لو كونفورمير. لو بي ار وراه اكسيال، بي ار هنا اكسيال. نحكي على كونفورمير 1 ا 2 زا. دونك 1 ا 2 زا. هنا ال 1 و 2 ما يتبدلوش يقعدوا لي ميم باسكو انكلينيت الكات طلعته الفوق هادو يقعدوا لي ميم. معناتها نقعد توجور هنا كونفورمير شاز بيان سور هنا 1. هنا البي ار يقعد هنا، البي ار يجي هنا
يجي تحت السيكل وهنا ديزيدروجين وهنا نقعدو نولو في كونفورمير bateau de conformation bien sûr 1A 2A ومن بعدك هنا نولو في كونفورمير chaise 2 نسيت باش نكمل هنا لومبلاسمون هنا اكسيال ايكواتوريال جي فير لو هنا نروح لهنا لهنا ديريكتومون اللي يكون اكسيال ولا ايكواتوريال واللي يكون ايكواتوريال ولا اكسيال البي ار في الان كان اكسيال يولي ايكواتوريال يجي هنا البي ار يولي ايكواتوريال اوكي الاش كان ايكواتوريال يولي اكسيال هنا لا ميم شوز هنا الاش باسكو رانا نقولوا انكليني هذا فيغ لو با باش بور افوار هاد لا فورم هنا الاش راه ايكواتوريال بالروج يولي اكسيال الاش يجي هنا والبي ار راه اكسيال يولي ايكواتوريال باش تفيريفي هنا البي ار فوق السيكل البي ار راه فوق السيكل الاش هو اللي راه تحت السيكل هنا البي ار راه تحت السيكل هاد البي ار راه تحت السيكل هاد البي ار راه تحت السيكل باسكو الاش راه فوق السيكل معناتها خاص تقعد بالميم كوتي فوق السيكل تحت السيكل اوكي باسكو كان تغلط تلقاه كان هنا تحت السيكل وتلقاه هنا فوق السيكل عرف بلي راك غلط في لا راك بدلت لا كونفيغوراسيون تاع الكربون اسيمتريك دونك هذه هي العفسه وهنا كنا في 1A 2A هنا نولو 1E 2 Z وهنا نحكو على conformation la plus stable entre les deux هذه هي la moins stable وانتر هذه وهذه la plus stable قلنا شو تقول لا رègle ماذا بينا يكون plus de substituants en position équatoriale دونك هنا عندنا les deux substituants في l'équatorial وهنا les deux substituants les deux atomes de brome في l'axial معناتها نجمو نقولوا chaise 2 est plus stable que chaise 1. La réponse, deux atomes brome en position équatoriale. La stabilité qui connaît la conformation les plus stable qui connaît les substituants l'équatorial. هذا pour le dérivé de cyclohexane disubstitué donc حكينا على كي يكونوا عندنا في la même face de substituants donc عندنا 3 conformères qui يكون face opposée ثاني عندنا 3 conformères هنايا كي يكون face opposée عندنا هذا le conformère la conformation la plus stable هي كي يكونوا les deux substituants en position équatoriale معناتها قلت نعاود غير باش نكمل الى عطاك هاد لا موليكول وقال لك اعطيني لي كونفورمير الحاجه الاولى تروح تشوف لا كونفيغوراسيون قلنا هنا لا كيسيون تنجم تبوزا donner le nombre de carbone asymétrique donner le nombre de stéréoisomères ومن بعدك من هذوك لي stéréoisomères تنجم تخرج تنجم تخرج دي كونفورماسيون معناتها شاك كونفيغوراسيون عندها لي كونفورماسيون تاعها معناتها باغ اكزومبل هنا عندي كوبل اس هذا الكربون اسيمتريك يكون اس هذا عنده دي كونفورمير تروح تحكم الار هذاك تاع الار عنده دي كونفورمير دونك هذه اللي بغيت نحكيها لكم كيعطيكم اون موليكول بلان فيها دي كربون اسيمتريك وفات اتونسيون من لي كونفيغوراسيون ما تنجمش تحكي على دي كونفيغوراسيون دي كونفورماسيون الا ما كانش عندك اون كونفيغوراسيون نروح دروك لو كربون لو cyclohexane trisubstitué le dernier cas cyclohexane trisubstitué ندي ان اكزومبل ندي اون موليكول دونك هنايا نخدم بلي ميم راجل تاع الديسبتيتيو لا ستابيليتي باش تزيد كي يكون لي سبتيتيون الماكس دي سبتيتيون اون بوزيسيون ايكواتوريال معناتها الا كانوا لي سبتيتيون اون بوزيسيون كاع لي سبتيتيون بوزيسيون ايكواتوريال هذيك هي اللي غادي تكون لا كونفورماسيون لا بلو ستابل دونك هنا ندير تري سبتيتيو ندير دي سبتيتيون هنا ندير CH3 هنا ندير
شندير ان اتوم دو بروم وهنا ندير بون بيان سور هذا الا كان هنا كاين اش هنا كاين اش وهنا كاين اش اون اريير هنا ندير ان اتوم دو كلور ان اتوم دو كلور عندي هاد لا موليكول قال لي عطيني لي كونفورمات تاع هاد لا موليكول الحاجه الاولى اسكو هاد لا موليكول فيها دي كاربون اسيمتريك وي فيها دي كاربون اسيمتريك فيها هذا وهذا وهذا اسكو عندهم اون كونفيغوراسيون وي عندهم اون كونفيغوراسيون باسكو راهم في كرام نجم نخرج لا كونفيغوراسيون كيما هذا سي اون كونفيغوراسيون غادي تكون اون كونفيغوراسيون ار نقولوا نيميروطاسيون هذا ار هذا غادي تكون اون كونفيغوراسيون S parce que le H rah en avant ou هذا une configuration R parce non S parce que le H en arrière donc عندي une configuration ما راحش نحكي على la configuration هنايا قلنا نحكوا على les conformers pour une configuration donc هنا عندنا la configuration تاع une molécule donc انا غادي نروح نحكي على les conformers نروح الحاجه الاولى نيميروتي la molécule numérotation numéroté 1 2 3 4 5 6 صح نروح نومو لا موليكول ولا خلي غادي تدينا شويه وقت خلو نخدموا لي كونفورمير من بعد نعاود نولي لا موليكول نكمل لا فيديو بلي كونفورمير دونك قلنا نديرو لي 3 كونفورمير بوسيبل هنا تهمنا 1 2 3 1 2 3 1 2 3 يهمنا هاد لي 3 بوزيسيون نحط لي سبستيتيون تاعي اكسيال ايكواتوريال هنا الاكسيال تجي فير لو هو اكسيال فير لو با اكسيال فير لو هو هنا فير لو با فير لو هو فير لو با هنا لاكسيال فير لو با هنا لاكسيال فير لو با فير لو هو فير لو با ايكواتوريال نحكي على ليكواتوريال équatorial vers le bas, vers le haut, vers le bas. Ok. نبدأ بالكربون نيميرو 1. كربون نيميرو 1. شي عندي في الأكسيال. أكسيال راه فوق السيكل. يجي CH3 en position axiale. Donc CH3 le premier substituant راه في الأكسيال. CH3 هنا عندي H CH3 راه في الأكسيال فيرغول البي ار وين راه تحت السيكل راه تحت السيكل اون اغيير معناتها البي ار يجي تحت السيكل يجي في الأكسيال والأش يجي اون افون معناتها هنا لو دوزيام سبستيتيون راه في الأكسيال تروازيام سبستيتيون سي ال وين راه فوق السيكل يجي في الأكسيال وهنا اش يجي تحت السيكل معناتها troisième substitution راه في الاكسيال عندي هاد لا فورم هنا شادرت انكلينيت هذا فيغ لو با كي انكليني هذا فيغ لو با شكون اللي تبدل لومبلاسمون تاع لي سبستيتيون هذا وهذا وهذا معناتها 3 يتبدل هادو قعدوا لي مام معناتها هادو قعدوا لي مام سي اش 3 اش بي ار اش هذا يتبدل كيف يتبدل هذه ايكواتوريال هذه اكسيال سي ال وين كان في الاكسيال يولي في ليكواتوريال سي ال يولي هنا هذا سي ال شوفوا والاش كان ايكواتوريال يولي اكسيال شوفوا اش تحت السيكل سي ال توجور فوق السيكل والاش قاعد توجور تحت السيكل شاولا نحكوا على اكسيال ايكواتوريال نحكوا على اش اكسيال سي ال ايكواتوريال هنا معناتها نحكي على une conformation 1A 2 زا وهنا troisième substitution يولي 3 E دونك هذا تبدلت لا كونفورماسيون تاعه تبدلت وانا نقول لومبلاسمون تاع لي سبستيتيون كان اكسيال ولا ايكواتوريال هنا نحكي كونفورمير بيان سور شاز 1 هنا كونفورمير باتو وهنا كي نفوت لهاد لا كونفورماسيون هذا هنايا باش نفوت لهاد لا فورم هذا نانكلينيه فيغ لو با هذا نخليه كيما راه معناتها هنا يقعد سي ال ما يتبدلش يقعد ايكواتوريال اش ماكسيال شكون اللي يتبدل هذا معناتها يتبدل هذا
هنا كانوا اكسيال اكسيال يولوا ايكواتوريال ايكواتوريال معناتها هنا يولي سي اش 3 ليكواتوريال هنا اش هنا يولي بي ار ليكواتوريال وهنا يولي اش معناتها كي نروح من هاد لا فورم بلا ما نفوت على بلا ما نفوت على هذه ديريكتومون باش تفوت لهذه اللي يكون اكسيال هنا ترد ايكواتوريال هنا واللي يكون ايكواتوريال هنا ترد اكسيال هنا اوكي الا بغيت زعما قال لك الا لا كيسيون تاعك قال لك اعطيني لا كونفورماسيون لا بلو ستابل ما قالكش رسم لي كونفورم ما قال ترسم هذه رسم غير اللي كاين ما بين هذه وهذه باسكو لا بلو ستابل راهي ما بين هذه وهذه دونك معناتها اللي كان اكسيال ترد ايكواتوريال واللي كان ايكواتوريال ترد اكسيال هنا سي اش 3 كان اكسيال ولا ايكواتوريال هنا البي ار كان اكسيال ولا ايكواتوريال سي ال كان اكسيال ولا ايكواتوريال معناتها نروح من ا نروح ل او conformation 1 E 2 E 3 E وهنا conformeur chaise 2 كي نحكي لا بلو ستابل هنا لا بلو ستابل ما بين هاد لي 3 conformeurs هي لا conformation chaise 2 conformation chaise 2 هي la plus stable justification les trois substituants راهم en position équatoriale. Les trois substituants راهم en position équatoriale. Ok. Donc on a les conformations de cyclohexane.